الاهلي والمصري مباراه فيها كل حاجه الا الهدوء. صلاح محسن بيبدا الحفل. المصري داخل اللقاء بنشاط، مش جاي يشرب شاي باللبن. صلاح محسن في الدقيقه 5 رأسيه محترمه جدا، والحارس بيتفرج زينا. بدايه مولعه. المصري مش بيهزر، صلاح محسن يحطها في الشبكه 1-0. امام عاشور بيظبط الكفه الدقيقه 35. الاهلي مش ناوي يقعد يتفرج. وسام ابو علي بيقول هات وخد. عاشور يستلم جابها جون يا معلم. التعادل وصل والملعب بدأ يسخن أكتر من طاسة المكرونة بالبشاميل. طاهر يقلب الترابيزة قبل ما يخلص الشوط الأول. الدقيقة 45 بلس 2. الأهلي عاوز ينزل الشوط الثاني مرتاح. الكرة تتصدى لكن طاهر واقف بالمرصاد. هدف يفتح النفس زي سندوتش الكبدة بعد الفطار. وسام أبو علي بيقرر يقفل اللقاء بكورة حلوة. الدقيقة 59. فاصل مهاري لا يستهان به. ركلة حرة متعوب عليها في البق مباشر. الجماهير بدأت تهتف طب خد يا عم وسام. إمام عاشور ينهي الجدل. الدقيقة 78. الحكم بيقول ركلة جزاء للأهلي. عاشور يتقدم يحطها منتهى البرود. الحكم صفر والمصري دخل في مرحلة مراجعة القرارات الحياتية. فخر الدين يرد بأمل بسيط. الدقيقة 81. المصري بيقول لسه فينا نفس. عرضية جميلة من كريم بامبو وفخر الدين يحطها بالراس زي ما الكتاب ما بيقول. هدف تقليص الفارق بس الأهلي في أمان زي فلوسك لما تبقى في البوسطة. نهاية المباراة الأهلي في الصدارة. الأهلي بيخطف الفوز 4-2 ويوصل لنقطة 49. مستني بيراميدز ويشوف هيعمل إيه. سؤال الحلقة هل الدوري هيخلص بدري ولا هنفضل في التوتر ده لحد آخر لحظة؟